اليوم 28 من أبريل 2019. هذا شاطئنا المبارك الجميل، شاطئنا شاطئ المحيط الأطلسي اشقار، ولكن صغيرة مساهمة صغيرة دائما ما ينال اللواء الأزرق كأنظف الشواطئ في العالم، ولهذا سنقدم لا ترموها هنا، إن هذه تقتل الأحياء. ليس بينها وبين الشاطئ إلا بضع أمتار، وعندما تدخل إلى الماء سوف تقتل كثيرا من السمك. هذا علبة سمك معلب، هذه قد تجرح أحدهم رغم أنها تتحلل، ولكن هذا ليس مكانها. إذن الحديد والبلاستيك ال LDPE، وهو بلاستيك خطير.